الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس الطاقة الوضع التقنية والطاقة الميكانيكية. وصلنا الآن لتمرين 19 من السلسلة المعتادة كتقول: ينزل متزلج كتلته M كتساوي 60 كيلوغرام منحدرا ثلجيا A B C D E. إذا عندنا الكتلة المتزلجية M كتساوي 60 كيلوغرام. أولا يمكن فيلم فيديو من تمثيل المواضع المتتالية كل مدة دلتا تي كتساوي 16 ثانية، دلتا تي كتساوي لنا 16 سكوند. هذه هي اللي كنا حنا في المختبر كنسميوها طو. الآن ما غاديش تسجيل في المختبر داك استعمال النظر الهوائي، غيستخدموا من خلال الشريط الفيديو ديال الحركة المتزلج، غياخدوا كل 16 ثانية يوقفوا الشريط ويحدوا الموضع فين كان، ومن بعد عاود يكملوا ويحدوا الموضع ديالو، وهكا كل 16 ثانية كيسجلوا الموضع فين كان باش يشوفوا التسجيل ديال المواضيع. وهذاك هو اللي التسجيل ديال المواضيع ديالو اللي كيتم في الشكل اثنان بالسلم 1/100. يمكن فيلم فيديو من تمثيل المواضع المتتالية كل مدة دلتا تي كتساوي 16 سكوند لمركز القصور جي للمتزلج الذي ينزلق على الجزء A B C. إذن هذا التسجيل ديالو على الجزء A B C. مسار جي عبارة عن قوس دائري مركزه O. إذن هذا عبارة عن قوس دائري مركزه O. إذن المركز غيكون هو هذا. عند أصل الصواريخ تي كتساوي 0 يوجد مركز قصور متزلج في الموضع جي 0 حيث تكون سرعته منعدمة. إذن في 0 كتساوي 0. حدد قيمة الطاقة الميكانيكية للمتزلج في موضع جي 0 ثم في موضع جي 7. هل تنحصر الطاقة الميكانيكية للمتزلج؟ نختار كحالة مرجعية لطاقة الوضع الانتقالية المستوى الأفقي المار من جي. إذا أو بي بي في موضع جي 7 كتساوي 0. علاش؟ لأن هذه هي الحالة المرجعية. خذوا الحالة المرجعية هو المستوى الأفقي. إذا هذه هي الموضع جي 7 هو هذا. المستوى الأفقي اللي كيمر من هذا الموضع هذا إذا هو جي، هو الحالة المرجعية لطاقة الوضع التقالية. الآن طلبوا لنا الطاقة الميكانيكية في موضع جي 0 في موضع جي 7. شفنا بأن الطاقة الميكانيكية شنو هي؟ هي مجموع الطاقة الحركية ديال الجسم وطاقة الوضع التقالية ديالو. أولا حساب أم في موضعين جي 0 و جي 7. إذن نعلم أن أم شنو هي؟ هي الطاقة الحركية زائد طاقة الوضع التقالية للجسم. والطاقة الحركية ديال الجسم بما أنها في إزاحة هي 1/2 أم في في أس 2. وطاقة الوضع التقالية أو بي بي هي أم في جي في زد موان زد 0. هادو هما المعلومات اللي عندنا. إذا في الموضع نحدو هاد المقادير هادو في موضع جي 0. إذا في موضع جي 0 لدينا إذا السرعة ديال الجسم في هاد الموضع هذا عطاونا في المعطيات منعدمة. في في موضع جي 0 كتساوي 0. إذا أو سي في موضع جي 0 كتساوي 0 جول. و أو بي بي طاقة الوضع التقالية شنو هي؟ هي أم في جي في الزاد ديال الموضع جي 0 البلاصة فين كاين مركز اتقاد الجسم ناقص الزاد ديال الحالة المرجعية يعني جي 7. جي ديال الزاد جي 7 لأن هي الحالة المرجعية. إذا اختارينا هنا واحد المحور رأسي. إذا الجي ديال زد 0 غتكون هي هادي. نعتبر الأصل ديالو هو هذا. الأصل ديالو هو هذا. إذا هادي الجي ديال جي 7. إذا زد 0 ناقص زد 7 وهي هذا الارتفاع هذا. زد ديال جي 0 ناقص زد ديال جي 7 هي هذه المسافة هذه. علاش؟ لأنها موجبة. هذا كون هذا. إذا الفرق ديالهم يكون هو المسافة. كي غنديرو؟ غنديرو إسقاط هنا وغنعملو هاد المسافة هذه بالمسطرة تسجيل ومن بعد نحولوها باستعمال السلم ونشوفو شحال المسافة. من خلال الشكل نجد جي زد ديال جي 0 ناقص زد ديال جي 7 كيساوي الارتفاع ما بين نقطتين جي 0 و جي 7. الارتفاع ما بين نقطتين جي 0 و جي 7. إذا من خلال التسجيل غادي تعبروها تما في التسجيل
غنلقاو بأن داك المسافة هي 1.35 متر. إذا هنا كي غنديرو هي غنلقاوها في الوقاية 1.35 سنتيم، وبما أن السلم المستعمل هو 1/100 فإن زد ديال جي زيرو ناقص زد ديال جي 7 غتساوي لنا القيمة اللي عندنا 1.35 نضربوها في مقلوب السلم. مقلوب السلم هو إذا السلم هو 1/100 نضربو في مقلوب، إذا هو نضربو في 100 غتجينا هي 135 سنتيم. إذا هي 1.35 متر. إذا أو سي ولا أو أم في الموضع جي زيرو اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا أو سي في موضع جي زيرو زائد أو بي بي الطاقة التقالية في موضع جي زيرو. إذا هذه كتقدر كتساوي صفر لأن الجسم كان في حالة السكون زائد أم في جي زد ديال جي زيرو ناقص زد ديال جي 7 اللي هي الحالة المرجعية. إذا أو أم في الموضع جي زيرو كتساوي لنا الكتلة الجسمية 60 كيلوغرام في الجي شدة الثقالة هي 9.8. إذا راه عندكم في نهاية التمرين 9.8 نيوتن على الكيلوغرام. 9.8 في قلنا هذا الفرق هذا الارتفاع هو 1.35 متر. غتلقاو بأن الطاقة الميكانيكية للجسم المتزلج في موضع جي زيرو هي 7.9 10 أس جوج جول. 7.9 10 أس 2 جول. الآن في الموضع جي في الموضع جي 7 بنفس الطريقة أو أم الطاقة الميكانيكية للجسم في الموضع جي 7 راه هي الطاقة الحركية ديالو في هذا الموضع يعني جي 7 زائد الطاقة الوضع التقالية ديالو في هذا الموضع هذا. دابا شنو قلنا هنا على الطاقة الحركية شنو هي؟ هي 1/2 أم في في أس 2. إذا خصنا نحدو سرعة الجسم في الموضع جي 7 عندنا حنا التسجيل، لكن نقدروا نحدو السرعة الوحدية من التسجيل بطريقة التأطير. إذا قلنا ناخذ المسافة من النقطة اللي قبل حتى النقطة اللي من بعد ونقسمو على جوج مرات داك المدة طو. هنا ما عندناش طو في المعطيات، عندنا دلتا تي. إذا أو سي في الموضع جي 7 شنو هي؟ هي 1/2 أم في 7 أس 2. إذا هي 1/2 أم. إذا في 7 شنو قلنا هي المسافة بين النقطة اللي قبل هي جي 6 حتى النقطة اللي من بعد هي جي 8. إذا المسافة من جي 6 حتى جي 8 مقسومة على جوج مرات داك المدة اللي كتوصل تسجيل النقطة الأخرى. قلنا في غالبا كنا كنخدمو فيها في التمارين الأخرى كنسميوها طو، فهاد التسمية هذا سموها لنا دلتا تي. إذا المدة اللي كتوصل تسجيل النقطة على النقطة اللي كتتبعها هي دلتا تي. ناخدوها هنا باش نحترمو المعطيات ديال التمرين. إذا في العلاقة الدرسية هي على جوج طو، هنا الطو سموها لنا في التمرين هي دلتا تي. ها هي. إذا غتساوي لنا 1/2 الكتلة أم هي 60 ونخليو حتى نديرو التطبيق العددي في الآخر. نديرو التطبيق العددي مرة واحدة في الآخر. والآن نحدو طاقة الوضع التقالية في موضع جي 7. إذا قالوا بأن موضع جي 7 راه المستوى الأفقي اللي كنسميو جي 7 هو الحالة المرجعية لطاقة الوضع التقالية. قلنا يعني بما أنه هو الحالة المرجعية يعني طاقة الوضع التقالية تما كيعتبروها كتساوي صفر. إذا بما أن المستوى الأفقي المار من جي 7 المستوى الأفقي الذي تنتمي إليه ماشي مستقيم هذا الذي تنتمي إليه جي 7 هو الحالة المرجعية لطاقة الوضع التقالية، فإن طاقة الوضع التقالية في هذا الموضع هذا غتساوي لنا 0 جول. ومنه إذا نعوض الآن هنايا أو أم في موضع جي 7 غتساوي لنا الطاقة الحركية هي هذه، إذا هي 1/2 أم مسافة جي 6 جي 8 على 2 دلتا تي
زائد او بي بي في طريق الموضع هي صفر. الآن بقينا نمشيو للتسجيل ونعبرو المسافة جي 6 جي 8. دابا نمشيو للتسجيل اللي عندنا في الوثيقة، نعبرو المسافة ونحولوها باستعمال السلم، يعني نضربوها في القيمة اللي غنلقاو نضربوها في مقلوب السلم، يعني نضربوها في 100. دابا من خلال التسجيل لدينا مسافة جي 6 جي 8 كتساوي لنا، إذا القيمة هنايا شحال نلقاوها؟ 1.55 سنتيم في الوثيقة غتلقاوها 1.55 سنتيم. إذا هاد المسافة هادي غيضربوها في السلم اللي هو 100 غتولي 1.155 سنتيم، نرجعو نحولوها للمتر نضربوها في 10 تناقيش ونلقاو هي 1.55 متر. إذا الطاقة الميكانيكية للمتحرك في الموضع جي 7 هي 1/2 في الكتلة ديالو اللي هي 60 كيلوغرام، في المسافة جي 6 جي 8 هي 1.55 نقسموها على 2 في دلتا تي، إذا هي 2 في 16 ثانية. غنلقاو هكا بأن الطاقة الميكانيكية في الموضع جي 7 كتساوي لنا 7/10⁻² جول. ما ننساوش المربع لا. السؤال قال لك هل تنحفظ الطاقة الميكانيكية المتزلج؟ إذا في الموضع جي 0 كانت الطاقة الحركية ديالو هي 7.9 من بعد صبحات هي 7/10⁻². إذا هي هادو القيم هي هادي 7.9 وفي الموضع جي 7 صبحات هي 7/10⁻² جول. واش نحافظ الطاقة الميكانيكية ولا ما نحافظهاش؟ كنشوف بأن القيمة ديال الطاقة الميكانيكية ماشي الطاقة الحركية، الطاقة الميكانيكية في الموضع جي 7 صغر من الطاقة الميكانيكية في الموضع جي 0، هذا كيعني بأن الطاقة الميكانيكية نقصات، إذا فهي ما انحافظاتش. إذا من خلال النتائج لدينا الطاقة الميكانيكية للجسم في الموضع جي 7 صغر من الطاقة الميكانيكية ديالو في الموضع جي 0. إذا الطاقة الميكانيكية للمتزلج لن تنحفظ. هذا كان بأن الحركة خلال الجزء هذا كانت تتم باحتكاك. هذا الجزء الثاني الآن من التمرين قال لك يصل المتزلج إلى الموضع دي، ناخذ المسار A B C D E، درنا الحركة ديالو المسار A B C. الآن غادي نشوفو الحركة ديالو على بقية المسار. قال لك يصل المتزلج إلى الموضع دي بسرعة في دي كتساوي 4.6. نحيدو هذا. المرحلة الثانية ديال الدراسة، إذا السرعة باش نوصل للنقطة دي هي 4.6 متر سكوند موان زان، ويتمم حركته على المستقيم دي او. إذا الحركة المستقيم دي او الذي طوله دي او كيساوي لنا دي او هذا مستقيم، هذه الأولى، الطول ديالو هو 15 متر، ليتوقف عند النقطة او. إذا في او كتساوي 0، يتوقف عند النقطة او كيعني بأن القيمة السرعة تما منعدمة. أولا أجرد القيمة المطبقة على المتزلج، قال لكم نمضج الاحتكاكات بقوة واحدة رمزوا لها بأف. إذا أولا هنايا 2.1 يخضع المتزلج خلال حركته في وزنه، هذه القوة الأولى. أيضا المتزلج يتحرك فوق السطح فهو يخضع لقوة تأثير السطح. إذا قوة الاحتكاكات جمعوها كلها، الاحتكاكات مع السطح والاحتكاكات مع الهواء رمزوا لها بأف. قوة الاحتكاكات إذا ما كاينش شي خيط كيجرو ولا شي حاجة، هادو هما القيمة اللي كيخضع لهم الوزن ديالو و بي و اف.
إذا ما عندكش شي حبل ولا شي حاجة كتجرو هاد الوقت هو كيخدمهم. مزيان. إذا خدنا قوة الاحتكاكات هنا نرمزولها بهذه، نجمعو الاحتكاكات ديال السطح وديال الهواء كلها يجمعوها في قوة واحدة اسمها اف. إذا هنا ار شفنا في الدرس بأن ار كتساوي لنا ار ان مركبة منظمية زائد المركبات المماسية اللي هي مسؤولة على الاحتكاكات. إذا بما أن الاحتكاكات جمعوها في هذه القوة هذه، إذا ما بقاتش داخلة في ار في هذا التمرين هذا فقط. إذا هذه القوة اللي هنا غتكون هي ار ان، نسميوها ار ان تأثير السطح، لأن قوى الاحتكاكات جمعوهم بقات هنا. جوج قال باستعمال مجموع تغير طاقة الوضع الثقلية وتغير الطاقة الحركية أوجد شدة قوة الاحتكاك F. جوج قال باستعمال مجموع تغير طاقة الوضع الثقلية وتغير الطاقة الحركية أوجد شدة قوة الاحتكاك F. إذا حساب الشدة إذا هي هذه. إذا هنا مجموع دلتا أو بي بي دلتا أو إم شنو هو؟ إذا نعلم أن أو إم راهي أو سي زائد أو بي بي. إذا قلت لكم التغير، إذا دلتا أو إم راهي دلتا أو سي زائد دلتا أو بي بي. إذا المجموع ديال تغير الطاقة الحركية وتغير طاقة الوضع الثقلي راه كيساوي التغير ديال الطاقة الميكانيكية. مزيان. وشفنا في الدرس بأن التغير ديال الطاقة الميكانيكية اش كيساوي؟ كيساوي الشغل ديال القوى الاحتكاك، ولدينا دلتا او ام كتساوي لنا الشغل ديال قوى الاحتكاك. هنا قوى الاحتكاك هي اف. إذا دلتا أو إم كتساوي الشغل قوى الاحتكاك. هذا شفناها في الدرس، في الفقرة الأخيرة من الدرس كنشوفو بأن دلتا أو إم التغير ديال الطاقة الميكانيكية كيساوي الشغل ديال قوى الاحتكاكات. إذا الشغل ديال قوى الاحتكاكات كتساوي لنا دلتا أو سي زائد دلتا أو بي بي. ياك إذا هنا غنتصل الحركة ما بين ياش وياش، شنو النقط اللي مشاو؟ انطلق من النقطة دي ووصل للنقطة أو. إذا الشغل من النقطة دي للنقطة أو كيساوي دلتا أو سي ما بين النقطة دي والنقطة أو، دلتا أو بي ما بين دي و أو. لأن هنا فاش نهضرو لنا الحركة الجزء الثاني الحركة عطاونا السرعة باش ننطلق باش نوصل لدي وفين توقف في أو. إذا هنا كندرسو الحركة على الجزء دي أو. مزيان. إذا هنا نبداو وحدة وحدة. إذا هنا نبداو دلتا أو سي. إذا دلتا أو سي ما بين الموضع دي و أو، إذا هو الطاقة الحركية في الموضع أو ناقص الطاقة الحركية في الموضع الأول اللي هو دي. إذا الجسم مشى من دي ل أو، إذا التغير غيكون هو الطاقة الحركية في الموضع الآخر اللي هو أو ناقص الطاقة الحركية في الموضع الأول اللي هو دي. إذا هنا الجسم توقف في النقطة أو، إذا هذه كتساوي صفر ناقص واحد على جوج أم في دي أس 2. إذا أم عندنا و في دي عندنا غنقدرو نحسبوها هي ناقص واحد على جوج أم في دي أس 2. هذه دلتا أو سي ما بين الموضع دي و أو. تطبيق على هذا نخليه هو الأخير. الآن دلتا أو بي بي شنو غتساوي لنا؟ أو بي بي في الموضع الأخير اللي هو الموضع فين توقف اللي هو أو ناقص أو بي بي في الموضع اللي انطلق منه اللي هو دي. إذا هنا الجزء دي أو كي داير؟ مستقيم. وإلا مشيتو للشكل غتلقاو بأن هذاك الجزء دي أو عبارة عن مستوى أفقي. ده هو عبارة عن مستقيم أفقي ما مايلش. إذا بما أنه مستقيم وأفقي كيعني بأن النقطتين كيتواجدوا على نفس الارتفاع. إذا كانوا كيتواجدوا على نفس الارتفاع غتكون عندهم نفس طاقة الوضع الثقلية
وبالتالي التغير ديال طاقة الوضع التقنية بيناتهم غتكون كتساوي صفر. إذا بما أن النقطتين دي و أو توجدان على نفس المستوى الأفقي، فإن أو بي بي طاقة الوضع التقنية ديال النقطة أو كتساوي طاقة الوضع التقنية في النقطة دي، ومنه دلتا أو بي بي ما بين دي و أو كتساوي لنا صفر جول. نبقى الآن في الأخير نكتبو العلاقة ديال الشغل ديال القوة شفناها في الدروس السابقة. لأن هذا هو الجزء دي أو، إذا هذه دي وهذه أو، لأن الجسم هو هذا نمثلو هكا، لأن قوى الاحتكاك نمثلها بقوة اف دايرة هكا كتعكس الحركة. إذا هذا هو منحى الحركة، الاحتكاكات كتعرقل الحركة هي هذه. إذا الشغل ديال قوة الاحتكاك اف ما بين دي و أو غيكون هو اف سلمي متجهة دي أو. إذا الجسم غيمشي من هنا لهنا، هذه هي متجهة الانتقال دي أو، وهذه القوة اف كي دايرين متوازيين عندهم الحيوان تاع الانعكاسان. إذا الكوسين الزاوية بيناتهم غتكون هي بي، الكوسين ديالها غيكون هو ناقص واحد. غتساوي لنا اف في دي أو في الكوسينيس ديال الزاوية بين اف و دي أو، إذا غتساوي لنا ناقص اف في دي أو. هذا الشغل ديال القوة اف. ومنه إذا نعوضو الآن كلشي في هاد العلاقة هادي. ناقص اف في دي أو كتساوي لنا دلتا أو سي هي هادي ناقص واحد على جوج ام في دي أو كاري زائد دلتا أو بي بي هي صفر. إذا هادي غتمشي ما بقاتش، ها هي مكايناش. إذا هاد الناقص غتمشي مع هاد الناقص، حنا كنبحثو على اف، هاد دي أو نهبطها لتحت. إذا اف كتساوي لنا ام في دي أو كاري على جوج مسافة دي أو. إذا المقادير كلها عندنا، نبقى نديرو غير تطبيق العدد. إذا اف كتساوي لنا الكتلة ام هي 60 كيلوغرام، في دي هي 4.6 منساش مربع على جوج، مسافة دي أو هي 15 متر. إذا غتجينا اف هي نلقاوها بالنيوتن. يعني هي 42.32 نيوتن. السؤال 3 الآن قالك يمكن تسجيل حركة المتزلج من موضع A إلى موضع E من خط منحنيات تغيرات طاقة الوضع الثقالية والطاقة الحركية والطاقة الميكانيكية للمتزلج بدلالة الزمن. نحصل على المنحنيات في الشكل 3. دابا نحاول نعطيكم المنحنيات وعاد نقوم بالتحليل ديالها. حتى هاد المنحنيات خصكم تعرفوا تتعاملوا معاهم، تعرفوا فين راه المنحنى ديال الطاقة الوضع الثقالية وفين راه المنحنى ديال الطاقة الحركية. عندي هنا منحنى كيبدا من هنا وكيتناقص تدريجيا ثم كيرتفع ثم كينعدم. وعندك المقابل منحنى آخر القيمة ديالو كتزايد ومن بعد كتناقص ومن بعد كترتفع. عندنا في هذيك منحنى آخر هو هذا وهذا وهذا. هذو 3 المنحنيات. 3 واحد. إذن هذا الفوقاني هذا اللي هبط هذا سماوه جوج، وهذا هو المنحنى 1 وهذا هو المنحنى 3. أقرب كل منحنى بالطاقة الموافقة له عندي شكل كل منحنى. إذا نبداو. هنا كيخص تكون عندك معلومات تقرا المعطيات الدقة باش تعرف شنو هي الطاقة اللي كيمتلكها. إذا عند تي كيساوي صفر هنا كنرجعو للمعطيات. عند تي كيساوي صفر هنا كنشوفو إلا كان الجسم في حالة السكون، إذا الطاقة الوضع الطاقة الحركية ديالو غتكون منعدمة. وإلا كان الجسم
كيتواجد في البلاصه اللي هي حاله مرجعيه، الطاقه الأولى التقليديه غتكون كتساوي صفر. اذا هنا رجعنا للمعطيات وقريناهم، غادي نقراو بانه واش الجسم منطلق بسرعه بديه ولا لا. قالك يوجد مركز قصور متزلج في موضع جي زيرو حيث تكون سرعته منعدمه. اذا عند t كتساوي صفر، عند t كتساوي صفر يوجد المتزلج في موضع جي زيرو حيث سرعته منعدمة. إذا كانت سرعته منعدمة، إذا طاقته الحركية عند t كتساوي صفر منعدمة. صافي، إذا الطاقة ديالو الحركية عند t كتساوي صفر منعدمة، إذا باش غنجيو هنا نشوفو شكون المنحنى اللي كيبدا من الصفر. إذا المنحنى اللي كيبدا من الصفر عند t كتساوي صفر، الطاقة القيمة ديال الطاقة كتساوي صفر، هو هذا المنحنى هذا اللي بقات متقطع، يعني هو المنحنى 3. إذا المنحنى 3 كيوافق التغيرات ديال الطاقة الحركية. إذا المنحنى 3 يمثل تغيرات الطاقة الحركي، وهذا واضح. علاش؟ لأن كنازل في المنحدر مع حدو نازل والسرعة ديالو كتزيد. إذا الطاقة الحركية ديالو كتزيد توصل لواحد القمة، عاود رجعت الطاقة ديالو كتناقص. إذا هو هذا، هذا المنحنى ديال، إذا هذا يبدا من الصفر هو هذا. إذا القيمة ديالو بدات كتناقص، ومن بعد القيمة ديالو بدات كتزايد، ومن بعد غادي تنعدم. إذا فاش كيكون طالع في المنحدر الطاقة الحركية ديالو كتناقص، اللي كيكون نازل الطاقة الحركية ديالو كتزيد. إذا ولكن أنا باش عرفتو غير من هنا من t كيساوي صفر. علاش؟ لأنه عند t كيساوي صفر كان الجسم واقف، إذا ما عندوش طاقة حركية. إذا هي هذه. الآن في المقابل هذا الجسم هذا فاش كان في الموضع جي زيرو راه كان فوق، كيتواجد في واحد البلاصة عالية على البلاصة اللي اختارنا لها كحالة مرجعية. إذا الحالة المرجعية اللي كتعطينا هي جي 7، والجسم كيتواجد في جي زيرو فوق. إذا فهو يمتلك طاقة وضع انتقالية. عند t كيساوي صفر كيتواجد في واحد المكان عالي على البلاصة اللي اختار لها كحالة مرجعية. إذا فهو يمتلك طاقة وضع انتقالية. إذا غنشوفو شكون المنحنى اللي كيبدا من فوق، هو هذا. إذا المنحنى اللي كيبدا من فوق هو هذا، والقيمة ديال الطاقة الأولى كتنعدم لأن في واحد اللحظة وصلنا عند النقطة جي 7. إذا فاش وصل الجسم لنقطة جي 7 الطاقة الأولى الانتقالية ديالو انعدمت، من بعد بدا كيرتفع عاود كيطلع في المنحدر، لأن الطاقة الحركية ديال الطاقة الأولى الانتقالية ديالو غادي تزيد، عاود فاش تم هابط غادي تناقص. وهذا هو المنحنى اللي كيمثل التغيرات ديال الطاقة الأولى الانتقالية. إذا المنحنى واحد عند t كتساوي صفر يوجد الجسم فوق الحالة المرجعية للطاقة الأولى الانتقالية. إذا عند t كتساوي صفر لدينا UTP أكبر من صفر، هذا قيمة موجبة. إذا المنحنى واحد يمثل تغيرات UTP. إذا هذا المنحنى هذا للفوق اللي بحال الغلاف ديالهم بجوج راه هو اللي كيمثل الطاقة الميكانيكية. علاش؟ إذا إلا خديتي الطاقة صفر زائد هذه القيمة هذه كتعطيك هذه القيمة هذه. إذا الطاقة الميكانيكية هي المجموع. إلا خديتي هذه القيمة زائد هذه القيمة هذه كتعطيك هذه النقطة. إذا كتلاحظوا بأن هنا هذا ما كينعدمش. علاش؟ لأن فاش كتكون الطاقة الميكانيكية الطاقة الحركية منعدمة كتكون الطاقة الانتقالية مرتفعة. إذا هذا للفوق وكيتناقص تدريجيا كيمثل التغيرات ديال الطاقة الميكانيكية، هو ما كينعدمش ولكن القيمة ديالو هنا كنلاحظوا بأنها كتناقص. علاش؟ لأن الطاقة الميكانيكية لقينا بأنها ما كتنحافظش. لو كانت الطاقة الميكانيكية كتنحافظ غنلقاو بأن هذا غيبقى ثابت، والاخرين واحد فيهم كينعدم والاخر كيصعد القمة، الاخر كينعدم والاخر كيصعد القمة بحال غتشوفوا في السنة المقبلة إن شاء الله. إذا هذا اللي فوق بحال الغلاف ديالهم كيمثل التغيرات ديال الطاقة الميكانيكية. إذا هو جوج. فالمنحنى 2 يمثل تغيرات EM طاقة ميكانيكية. هذا السؤال الموالي نشوفو إذا كان 3 واحد قالك أقرن كل هذيك.
3 جوج معلم المواضع A و B و C و D على المحور الممثل مختلف المواضع المتزلجة على المنحدر.